هارت ساوند. هارت ساوند اولا صفحه 49 ولا 49. قوه الموضوع ايه؟ الموضوع دوت مينلي عملي ده للعمل وشفوي تدخل في اليوم الشفوي تسال فيه، زائد في احتماليه ان يجي فيه نظري، بس انهي جزء فيه النظري هحدده لك دلوقتي. يبقى انت يا معلم هتكتب عليه عمل وشفوي ونظري. طيب البدايه هقول لك بقى الشفوي دلوقتي. تعالى نجرب. انت داخل للدكتور زمزم ساوند، داخل للدكتور زمزم او الدكتور صلاح زغلول. لازم تحفظ الاسامي من دلوقتي. الدكتور صلاح الناس مش عارفاه، هو دقنه طويل قوي، ماشي؟ هو استاذ دكتور عندنا في الاسم، دقنه طويل قوي، او طول بيلبس بدل، هو مفيش الا هو، دقنه طويل قوي. الدكتور صلاح بقى بيسالك يا ابني يا حبيبي قول لي الهارت ساوند. اول ما انت تدخل له في طالب هيروح ماسك المذكره قدامه كده، دكتور الهارت ساوند اصوات القلب 4 اصوات: فيرست هارت ساوند، سكند هارت ساوند، ثيرد هارت ساوند، فورث هارت ساوند. ماشي، قول لي يا ابني اسباب الفيرست هارت ساوند. يروح قال كلمتين. اسباب السكند يروح سأله سؤال بقى جوه. طب تسمع يا ابني عن حاجه اسمها برويت؟ تسمع عن حاجه اسمها فينس هام؟ يا دكتور الكلام ده مش موجود في الكتاب يا ابني. طب ما محاضرات ليه؟ مش هروح في السكشن؟ طيب امال انا اعمل ايه بقى؟ هجيب لك بقى طالب تاني مذاكر ومرتب نفسه. شفت انت الرسم اللي قدامك في صفحه 49 ده بقى الولاد اللي في صفحه 48 اهي. دخل بقى النهارده. بص يا دكتور الهارت ساوند، شوف بقى الاجابه في الشفوي بتبقى عامله ازاي. هقسم يا دكتور الهارت ساوند الى حاجتين. احفظ طريقه الاجابه دي. بقسمه الى نورمال هارت ساوند، شاطر يا حبيبي، وفي يا دكتور ابنورمال هارت ساوند. ايه يا ابني انت عارف الابنورمال؟ تمام. يا جماعه مفيش، الموضوع ده مهم. شاطر يا حبيبي. قول لي بقى، تروح انت رايح وتقول له بص يا دكتور والنورمال هرجع اقسمه لحضرتك الى اودبل ونون اودبل. اودبل يعني مسموع بالسماعه الطبيه. عارفين السماعه بتاعتنا؟ السماعه ده اسمه اودبل. لو انا بسمعه بالسماعه اودبل. طب مين الاودبل؟ الفيرست هارت ساوند يرمز له اس 1، فيرست هارت ساوند، فيرست هارت ساوند، واس 2. يبقى اس 1 واس 2. طيب مين يا ابني النون اودبل؟ هتقول له الثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند. يا سلام بقى لما تقسمها له كده، بس ما تتكلمش اكتر من كده. يبقى ده اللي هتقوله، قول فيرست هارت ساوند، سكند هارت ساوند، ده مسموعين بالسماعه. اما الثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند مش بتسمعوا بالسماعه. امال بتسمعوا ايه يا ابني؟ اصبر عليها دلوقتي يا دكتور. طب وعندي ابنورمال هارت ساوند او ابنورمال ساوند. ايه يا ابني الابنورمال انت تعرفهم؟ هتقول له ايوه يا دكتور. لو سمعت صوت ابنورمال هسمعه لك دلوقتي على اللاب، هسمعه لك دلوقتي. ابنورمال وانت حاطط السماعه على الهارت بيسموها يا شباب ميرمر، مش مرمر، ميرمر. طب انت لو حطيت السماعه بتاعتك على الهارت وسمعت صوت الميرمر، الميرمر ده بيبقى عامل ازاي؟ عامل زي صوت الدوامه. طب في صوت تاني ممكن تسمعه على الهارت عامل كده. صوت ايه ده؟ صوت الحصان وهو بيجري. صوت الحصان وهو بيجري اسمه جالو. اسمه يا شباب جالو. يا لهوي لو قلت الدكتور دي جالو دي هينبهر بيه. ايه يا ابني الجالو دي؟ هتقول له يا دكتور لايك رانينج هورس، زي الحصان اللي بيجري. امال يا ابني الميرمر رانينج ووتر، الميه هي بتجري بتعمل صوت كده. طيب وهو بشرحهم لك يوم الخير. طب لو حطيت السماعه على الارتري هسمع صوت اسمه بروي، التي سايلنت. حلو؟ تمام. طب لو حطيتها على فين وسمعت صوت ابنورمال بسميها فينس هام. هقول لك بقى على حاجه تثبت لك الكلام بتاعي. السنه اللي فاتت دكتور في الشفوي اكسترنال جاي من عين شمس،
سأل سؤال في التشريح مش في الفسيولوجي، هو دكتور تشريح اصلا. سألهم قال لهم ايه؟ هو انت لو حطيت السماعه على البطن ماشي هتاخدوا ان شاء الله الابدومين في التشريح في فين اسمه بورتال فين، اسمه يا شباب الوريد البابي، اكيد سمعتوه في الاحياء. المهم في بعض الاحيان الوريد البابي ده بيبقى فيه صوت. قال له يا ابني لما تحط السماعه على الوريد البابي تسمع صوت اسمه ايه؟ ومفيش الا واحد طالب واحد بس من اصل ال 25 طالب اللي دخلوا امتحنوا هو اللي جاوب وقال كلمه فينس هام، وده الوحيد اللي خد الفول مارك. قال له يا ابني خلاص الفول مارك مش هنسمع عشان كلمه فينس ايه؟ فينس هام. لا كان بالحظ كان بيقرا الظاهر بتاع المذكره. تمام؟ يبقى انت النهارده لما تيجي تدخل تتسال في الشكوى تقول لي يا ابني ايه انواع الهارت ساوند؟ ايه يا ابني الهارت ساوند؟ هتقول لي يا دكتور ايه؟ نورمال اودبل اس 1 اس 2 نون اودبل اس 3 واس 4. طب يا ابني في ابنورمال هارت ساوند؟ ايوه. هتقولوا مين؟ العنهار اسمها ايه؟ ميرمر رانينج ووتر. طب الجالوب رانينج هورس. انا مش عايز اكتر من كده. طيب على الارض لو سمعت ابنورمال اسميه ايه؟ بيروي. طب لو على الفين اسمه فينس. يبقى دي اول تقسيمه لازم تحفظ ده اسمه. في طبعا كلام مكتوب تحتيه ومالكش دعوه بيه، انا عايز التقسيمه دي. طب تعالى بقى نتكلم في الهارت ساوند العادي بتاعنا. اولا احنا اتفقنا ان احنا هنقسم الهارت ساوند النورمال لكام واحد؟ 4. وارجع اقسمهم تاني لكام واحد؟ 2 و2. الاثنين الاودبل هي اسم السماعه الطبيه ايه؟ السماعه ستيثوسكوب. حطوها في العملي وفي السكشن هتاخدوها ستيثوسكوب. اوعى تقولوا سماعه طبيه. عارف لو دخلت وانت بتشوفوا سماعه طبيه في دكاتره بتطردك من اللجنه تطلع بره. خلاص كده ضربت السكشن. يعني السماعه الطبيه دي ما تجيب العامل بتاع السكشن، العامل الراجل اللي بيبقى قاعد تعالى يا ابني يقول له السماعه الطبيه. وفي بقى الدكتور احمد بهاء بقى يا ساتر بيقول لك ايه يا ابني الستيثوسكوب دي؟ اسمها ميديكال ستيثوسكوب. هو بقى كده ميديكال ستيثوسكوب. طيب الميديكال ستيثوسكوب ما بهزرش الكلام ده، انتوا بكره تعرفوا امتى. الميديكال ستيثوسكوب بتسمع الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. في بقى الجهاز، شفتوا انتوا الفتره ديت على الفيس كده كل شويه تلاقي صور يقول لك ايه ده في سماعه بعد كده بتحطها على العيان وتحلل الصوت وتطلع لك ايه؟ تطلع لك التشخيص. فعلا السماعه دي او الجهاز دوت اسمه ايه؟ اسمه فونو كارديوجراف. فونو يعني ايه يا ولاد؟ فونو يعني صوت، كارديو يعني قلب، جراف يعني رسم، بيرسم اصوات القلب في صوره موجات واحنا بنقرا الموجات دي. طب الفونو كارديوجراف يقدر يسجل مين؟ يقدر يسجل اس 1 اس 2 اس 3 واس 4. يبقى الفونو كارديوجراف بيسجل كل الاصوات، بينما السماعه ما بتسجلش الا مين؟ ما بتسمعش الا مين؟ فيرست والسكند. حلو؟ يبقى الفونو كارديوجراف دوت يقدر يسجل لك فيرست السكند الثيرد الفورث. طيب السؤال الثالث قاعده ثابته في الام سي كيو. في سؤال كده في كتاب الاسم يقول لك هي اصوات القلب، احنا هنتكلم دلوقتي عن نورمال بقى، هنتكلم عن اس 1 واس 2. هي وبيسجل النورمال برضه كل حاجه، بس بقول لك عشان نمط ما تسمعوش بالسماعه فتسمعوا مين؟ بالجهاز بتاعكم. في سؤال عايزين نتفق عليه، حد فاكر تركيب الفالف؟ الصمام عباره عن ايه؟ والله يا شباب بص، شفت انت حضرتك الباب الخشب، الباب بتاع القاعده الاطار الخشب بتاعه اسمه فالف. اسمه يا شباب فالف. يبقى الاطار اسمه ايه؟ فالف اهو. حلو تمام. والشرفات بتاعته او الباب نفسه اسمه ايه؟ قصر. حلو. اصوات القلب تنتج فقط في الانسان الطبيعي عن الكلوجر اوف ذا فالف نوت ذا اوبننج. يبقى الباب بتاع القلب او الصمام بتاع القلب لما يقفل يعمل صوت، يفتح عيش صوت. زي بالظبط الباب المحترم على فكره، لو عندك باب في البيت لسه جديد بتفتحه ما بيعملش صوت، لا بيزيق ولا اي حاجه، لكن لما تيجي تقفله بيدخل في الحلق بتاعه يطبق فيه فيعمل صوت. يبقى اصوات القلب تنتج عن الاوبننج ولا الكلوجر؟ الكلوجر. يبقى opening of the valve doesn't produce any sound. تعالى بقى نبتدي الشغل بتاعنا، الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. ده السؤال اللي بيجي نظري. السؤال اللي بيجي نظري بيقول ايه بقى؟ جيب شورت نوت على الاودبل هارت ساوند. ايه ده؟ اودبل يعني قصده ايه؟ الفيرست والسكند. ده اشهر سؤال بيجي. ماشي بره جه قبل كده. اودبل يعني تشرح مين؟ الفيرست والسكند. يعني انت مش عارف التقسيمه دي مش هتعرف تجاوب. طب السؤال بقى يا شباب اكتبه ازاي؟ يا حبيبي السؤال عشان تبقى عارف هيتكتب الجدول ده ومش وضح.
ماشي؟ الجدول ده وش وظهر براحتك، مش عايز تاخد الفول مارك براحتك، انا بعرفك اللي فيه. طيب ايه بقى الاودبل هارت ساوند؟ بصوا بقى يا شباب، اولا عشان تتعامل يجي لك سؤال زي ده هدي لك بقى مثال النهارده في اول سؤال يتكتب نظري صح. اودبل هارت ساوند، والله الاودبل هارت ساوند عايز تعمل جدول اعمل، مش عايز انت حر، مفيش مشكله، محدش حاسبك عليه. بس هتقول له يا دكتور الفيرست هارت ساوند ده اس 1 وهنا مين؟ اس 2، وهنعمل يا شباب جدول مقارنه 6 نقاط والنقطه السابعه مالناش دعوه بيها دلوقتي. يبقى كام نقطه؟ 6 زائد 1. نمسك السته بتوعتنا، روح انت ماسك القلم بتاعك زي الشاطر تكتب لي الكوز ايه السبب. احنا لازم نحدد احنا هنتكلم في ايه. بعد كده التايمنج والفيز 3 4 الكاركتر بتاعته 5 احسن مكان يتسمع فيه سايت اوف بيست هيرنج، يتسمع احسن مكان فيه. طيب يبقى انت كده اول ما تيجي تكتب مثلا، انا بدي لك مثال واحنا بنكتب نظري بقى، عناوينك اهي تحتها خط تبتدي بقى نشتغل. سيب بقى النص دلوقتي ونتكلم بقى عشان نفهم الموضوع ماشي ازاي. اتفقنا اول حاجه ان اصوات القلب تنتج عن فتح الصمام ولا قفله؟ قفله. وانا عندي كام صمام يا شباب في الهارت؟ تعالى نرجع كده نرسم الهارت بتاعنا. عندي 4 صمامات. مين الشاطر اللي فاكرهم في الاناتومي؟ عندي 2 و2. عندي تراي كاسبت ده اللي ما بين الرايت اتريوم والرايت فين، وعندي المايترال اللي ما بين مين ومين؟ الليفت اتريوم والليفت فين. وطبعا انت عارف في الاناتومي كل القصبات بتاعت كل الفالفات بتاعت الهارت كام قصبه يا شباب؟ 3 اكسبت مين؟ المايترال هو الاثنين. طيب نبتدي نشرح الفيرست هارت ساوند. ايه سببه؟ البدايه بتاعتنا الفيرست هارت ساوند ده له سببين. هو بيتسمع ازاي؟ حد سمع الهارت ساوند قبل كده؟ روح النهارده هات السماعه كده حطها على الهارت بتاعك عند الايبكس، هتسمع صوت عامل ازاي؟ كده صح؟ تمام. طيب هو ده صوت واحد ولا صوتين يا شباب؟ صوتين ورا بعض صح؟ اهو صوتين ورا بعض. الصوت الاولاني ده اسمه الفيرست هارت ساوند. ده نتيجه لايه؟ نتيجه يا اولاد لقفل، نتيجه لسببين كبار. حاجه اسمها فالفولار كومبوننت، ده السبب الاولاني. 2 فاسكولار كومبوننت. طيب تعالى بقى نشرح كده بالترتيب، هشرح لك الاناتومي بتاعها وبعد كده ندخل في الفسيولوجي. بص يا اولاد، حد يقول لي فرضا احنا هنقفل الفالف دلوقتي كده، ادي المايترال والتراكاسبيد مقفولين. الخطوه الاولى ايه؟ اول ما الضغط في الاتريوم يتعدى الضغط في الفنتركل ايه اللي بيحصل؟ هتلاقي الفالف راح فتح اهو، يبقى هتلاقي الفالف راح فتح نزل كده لتحت، تمام؟ قصد فتح اهو، وبعدين ينتقل الدم من الاتريوم الى مين يا شباب؟ الى الفنتركل. دي اول خطوه. طيب اسال بقى سؤال تاني كده، بعد ما الاتريوم ضغط نزل الدم اللي فيه للفنتركل، هيبدا الضغط في الفنتركل يحصل له ايه؟ يزيد. هو الضغط في الفنتركل لما يزيد يعمل ايه في القصب دوت؟ يبدا يرفعه ايه؟ لفوق. طب حلو، يبقى الخطوه الجايه هتلاقي ان القصب بتاعنا اللي كان نازل لتحت بدا ايه؟ يترفع ويطلع لفوق. قول لي بقى يا حبيبي، القصب ده وهو الاثنين بيقفلوا او الثلاثه بيقفلوا ايه اللي بيحصل؟ بص كانوا الاثنين فاتحين كده، حلو تمام، ما فتح الاتريوم فوق والدم عمال ينزل، وبعدين الضغط في الفنتركل بدا يزيد فبدا يرفع مين؟ القصب. طبعا الكلام ده بيبقى بسرعه. القصب وهو بيطلع بيروح الطرف بتاعه والطرف بتاعه مخبطين في بعض، عاملين كده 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 كده، يعمل ايه؟ صوت. يبقى اول حاجه تعمل الفيرست هارت ساوند كلوجر اوف الميترال اند رايت كاسب، لان الحافه بتاعت القصب والحافه بتاعت القصب بتبدا تخبط في بعض، لما تخبط في بعض كده الاحتكاك بتاعهم بيعمل صوت، وده السبب الاساسي للفيرست هارت ساوند. هكمل لك انا بقى المفاجاه. هو بعد ما الفالف ما قفل
مين الشاطر اللي يقول لي ايه اللي بيحصل في اللحظه دي؟ الفالف ده بيقفل وبيكون مين اللي بيفتح؟ لو فرضا دوت الرايت اتريوم ودوت الرايت فنتريكل، ها بيكون مين فتح هنا بقى؟ البلمونري. هو البلمونري لما بيفتح بيعمل صوت؟ اي فالف بيفتح ما يعملش صوت. يوم الدم ينتقل من الرايت فنتريكل الى البلمونري ارتري. الجدار البلمونري ارتري دوت، البلمونري ارتري دوت جداره فيه الاستيك فايبر. فيه ايه؟ الاستيك فايبر. عارفين استيك؟ جيب انت استيك كده، استيك وشده من هنا وشده من هنا، واقعد شد الاستيك زي الوتر كده. ولما تشد الاستيك زي الوتر يعمل يعمل صوت ولا لا؟ يبقى جيب استيك النهارده او سوسته وشدها كده مضطهد، وامسك الاستيك دوت واعمله كده راح عامل لك زي الوتر، زي الاله الموسيقيه اللي هي الكمان والكلام دوت. يبقى اندفاع الدم في البلمونري ارتري هيخبط في الالاستيك فايبرز بتاعته، ولما خبط في الالاستيك فايبر هينتج عنه ايه؟ صوت. يوم الصوت بتاع القفله الكظم زائد الصوت الناتج عن اهتزاز جدران البلمونري ارتري الاثنين يتحدوا مع بعض ويعملوا لك الفيرست هارت ساوند. يبقى الفيرست هارت ساوند انا اتكلمت على الرايت سايد بس. ايه سببه؟ كلوجر اوف ايه؟ له كام سبب الاول؟ سبب واحد ولا سببين؟ اثنين. ايه هم؟ فاسكولار وفالفولار. مين الاساس؟ الفالفولار. كلوجر اوف مايترال اند تراي ساوند. عمل صوت كده. ومين بيكمل لي الصوت شويه؟ ان الدم بعد كده انتقل من الليفت فنتريكل الى الاورطه ومن الرايت فنتريكل الى البلمونري. عمل ايه في الوول بتاع الاورطه والبلمونري؟ فايبريشن. طب واشمعنى الوول بتاع الاورطه والبلمونري حصل فيهم فايبريشن؟ لان الوول بتاع الاورطه والبلمونري مليين الاستيك فايبر زيها زي الكمان بالظبط او زي العود، يروح عامل صوت يتحد الاثنين مع بعض. مين الفيرست هارت ساوند. طب مين الاساس فيهم يا شباب؟ مين اساس فيه؟ الفالفولار ولا الفاسكولار؟ لا يا حبيبي، الفالفولار هو الاساس، ده الاساس. تمام؟ يبقى كلوجر اوف مايترال اند تراكاسبيد وايجكشن اوف ذا بلاد او رش اوف ذا بلاد، اندفاع الدم في البلمونري والاورطه. طب اسالك سؤال، لو انت سمعت الفيرست هارت ساوند، لو انا جبت لك صوت القلب ببطء جدا، هو صوت القلب بيعمل ازاي؟ صح؟ في فاصل زمني ولا مفيش فاصل زمني بينهم؟ يعني بص ده بسرعه صح؟ امشي لك براحه. في فاصل زمني بينهم ولا لا؟ حد شاطر يقول لي لو الفيرست هارت ساوند سمعته معناها ان الفنتريكل بعد الفيرست هارت ساوند عمل ايه؟ ضخ الدم في الاورطه والمخ. يبقى بعد الفيرست هارت ساوند معناها ان الهارت او الفنتريكل بيعمل ايه؟ سيستول. يعني سيستول انقباض. حلو؟ يبقى كلمه تايمنج، يعني ايه كلمه تايمنج؟ علاقه الهارت ساوند بالسيستول والدياستول. سمعت يا بكر الفيرست هارت ساوند معناها ان الفنتريكل عمل سيستول. يبقى دي تاني حاجه في الايه؟ في الهارت ساوند. اتكلمنا على السبب، اتكلمنا على التايمنج. طب الفيز، الفيز دي مؤجله للحصه اللي جايه، مالناش دعوه بيه خالص. في عنوان اسمه الفيز، شفته انت؟ ده مالناش دعوه بيه خالص. اكزومتريك كونتراكشن فيز. انا فهمت ايه؟ طيب ايه الديوريشن؟ انا حطيت الديوريشن مع الكاركتر. الديوريشن قد ايه؟ هو العنوان ده المفروض كام بقى؟ رقم 4. الديوريشن الرقم بتاعنا من 14 من 100 الى 16 من 100 سكند. دكتور انا مطنش الرقم، هقول لك على حاجه مش مصدق ان الرقم جه ده. افتح كتاب العملي بتاعك، كتاب العملي في اخره خالص في امتحان العملي بتاع السنه اللي فاتت كان جاي السؤال بالظبط. all the following about the first heart sound are true except، وحط الديوريشن غلط. يبقى الديوريشن يتحفظ زي اسمه 14 من 100 ل 16 من 100. يبقى انا كده اتكلمت في كام نقطه يا شباب؟ ها، كوز، تايمنج، ديوريشن، فيز ما خدناهاش، كده 4 نقاط. كاركتر بقى. الفيرست هارت ساوند، فيرست هارت ساوند اودبل ولا نون اودبل؟ اودبل. يعني اودبل مسموع بالسماعه، وطبعا اللي يسمع بالسماعه يتسجل بالفونو كارديوجراف. مش الفونو كارديوجراف اللي احنا كنا قايلينه في اول حصه، اللي هو الجهاز اللي بيعمل ايه؟ بيرسم الصوت اللي طالع على القلب، صوت موجه مع الاصوات موجات. طب يتسمع صوت ايه؟ صوت ايه؟ يعني انت قلد القطه مثلا، صح؟ طب قلد الفيرست هارت ساوند، هتقول كلمه ايه؟ لاب. لاب ده الفيرست لاب. امال السكند ضاب. لابدر. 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 اوكي؟
كانك بيقول لك الصوت في سيره ايه. انت قصدي ايه؟ يعني صوت الفيرست هارت ساوند او السكند هارت ساوند شبهوا لي الكلمات تشبيه زي صوت القطه. فهمت؟ يبقى لفظه لفظ دي ترجمه هنا مالهاش ترجمه، ده نطق الكلمات الحروف هي عملت ايه؟ طلعت لك اللفظ دوت. يبقى اودبل زي كلمه لفظ. طيب حد شاطر يعرف يقول لي اي صوت في الدنيا الناس اللي فاهمه علوم ابتدائي مش فيزياء، اي صوت بحكم عليه كام حاجه؟ حاجتين. القوه بتاعته صح؟ هل الصوت عالي ولا واطي؟ دي القوه. والايه؟ والنغمه بتاعته هل هو حاد وغليظ؟ مش الصوت كده؟ تلاقي البنات يا دكتور ازاي بس يا دكتور ما ذاكرتش النهارده صح؟ يبقى الصوت بحكم عليه كام حاجه؟ حاجتين. عالي ولا واطي؟ حاد وغليظ. ايه ده؟ يعني ممكن يكون الصوت غليظ ممكن يكون غليظ واطي. يبقى انت لازم في اي صوت بتحكم على كام حاجه؟ حاجتين، القوه والنغمه بتاعته. اللي احنا كنا بنقول يا شباب لو انت فاكر النغمه بتاعته بسميها بالتردد. فاكر التردد؟ التردد اسمه بالانجليزي فريكوانسي. الصوت بتاع الفيرست هارت ساوند الكاركترز بتاعتنا لو فريكوانسي. كل ما يقل التردد كل ما يكون غليظ تخين. اللي هو اسمها بالانجليزي سوفت او مكتوم. دي كلمه سوفت بس بقى بالترجمه الحرفيه. تمام؟ يبقى لو فريكوانسي او ساعات ما يقولوش فريكوانسي يقولوا بيتشن. يبقى انا بقى ريحتك اهو. يبقى كلمه بيتشن هي فريكوانسي اللي هو سوفت. كل دول نفس المعاني. كم هرتز يا شباب؟ من 25 الى 100 هرتز. يبقى ده فريكوانسي. قول لي يا ابني ايه الكاركترز الاولى للفيرست هارت ساوند؟ اودبل ولا نون اودبل؟ اودبل. هاي بيتشد ولا لو بيتشد؟ لو بيتشد. لو غليظ دي اسمها الصوف. تمام. النقطه الثالثه لو امبليتيود. يعني ايه لو امبليتيود بقى؟ واطي. يعني ايه؟ مش صوت عالي. فهمت؟ يبقى هو غليظ وقوته قليله. الفريكوانسي بتاعه قد ايه يا شباب؟ من 25 الى 100 هرتز. طيب لونج ديوريشن. ما انت طالما قلت لونج ديوريشن يبقى اكيد انت بتقارن الفيرست بمين؟ بالسكند. يلا الكاركترز عشان ندخل على السكند ونظبط الدنيا قدام بعض. اودبل ولا نون اودبل؟ اودبل. ككلمه ايه؟ الله. تمام. هاي فريكوانسي ولا لو فريكوانسي؟ شيل كلمه لو فريكوانسي هتكتب مكانها لو بيتشد، هتكتب مكانها صوت وتحفظ الرقم من 25 ل 100 هرتز. هاي امبليتيود ولا لو امبليتيود؟ هاي امبليتيود ولا لو امبليتيود؟ لو امبليتيود. حد يقول الامبليتيود دي قياس بوحده اسمها ايه؟ ايوه ديسيبل. فاكرينها؟ القوه بالديسيبل والتردد بالهرتز. طيب لونج ديوريشن ولا شورت ديوريشن؟ لونج ديوريشن. يبقى كده اتكلمت في كام حاجه؟ السبب، التايم، الفيز، الكاركترز، الديوريشن. النقطه السادسه بتاعتكم انتوا عيب اناتومي. يلا بتسمع فين الفيرست هارت؟ على فكره بص دي في التلفاز. لو حطيت السماعه هنا السماعه هنا هتسمع لفظه لفظه لفظه. حطيتها هنا لفظه لفظه لفظه. حطيتها هنا لفظه لفظه. حطيتها هنا. امال ايه بقى اللي انا بقول عليه؟ انا قصدي ان لو في الانسان النورمال ما تعرفش تفرق، لكن لو واحد عنده المايترال بايظ او الترايكاسبيد بايظ او البلمونري بايظ او الاورتيك بايظ لازم تحط السماعه على مكان معين هو اللي يحدد لك بعد كده الفالف دوت هو اللي سليم ولا بايظ. لو انا قصدي عليه يعني انا في الانسان النورمال انتوا مش هتعرفوا تلاقوا فرق لان هتحط السماعه في الاربع اماكن. لكن لو فرضا الاورتيك بايظ لما تحط السماعه في مكان انا هقول لك عليه دلوقتي هتسمع فيه الحته بتاعت الاورطه اللي بايظه واضحه قوي اكتر من اي حته ثانيه في الهارت. يبقى كلمه السايت اوف ذا بيست هيرنج قصده هنا للنورمال اكتر ولا الابنورمال؟ الابنورمال. حد يقول لي السيرفس اناتومي بتاع الاورطه بتاع المايترال والتراكاس كده يا شباب؟ اللهم صل على النبي. 3 4 5
حد فاكر المايترال فين السيرفس اناتومي بتاعه؟ ايوه اللي انت بتقول تزيد طبيعي. لا ده الايبكس يا حبيبي اللي انت بتقول عليه رقم 4. ها فين؟ ايوه فين في رقم 4؟ ايه؟ لا مش بالكلافيكولار لاين. في نص ستيرنو كوستال انجل او ستيرنو كوستال جانكشن. هو موجود 1 2 3 4 هنا. المايترال موجود هنا. ده السيرفس اناتومي. ده السيرفس ايه؟ اناتومي. يبقى ده من ناحيه الاناتومي موجود في الفورس ليفت انتركوستال سبيس ات ذا كوستو او ستيرنو كوستال جانكشن. يعني ايه ستيرنو؟ ستيرنو كوستال يعني الريب. طب ده اناتومي مش بتاعنا. حلو. هو المايترال لو فرضا موجود هنا، يعني انت المفروض ترسم من فوق المايترال لو انت شاطر. ها المفروض ارسم فوق المايترال هنا مين؟ الليفت اتريوم صح؟ وتحت هنا مين؟ الليفت فنتريكل. ودي اسمها ايه دي يا جماعه الحته دي؟ الايبكس صح ولا انا غلطان؟ هي الايبكس موجوده فين؟ نفس الكوستال انتركوستال سبيس سبيس كلافيكولار لاين. مش ده الاناتومي؟ حلو. هو اتجاه الدم فين في الرسمه دي؟ الدم بيجي من الاتريوم لمين؟ الفنتريكل. وانتوا عارفين ان الصوت بيحصل له ايه؟ صدى. او الصوت بيسمع. اكتر حته بيسمع فيها قفله المايترال. المايترال فالف هو بيقفل فين؟ عند الايبكس. يبقى في فرق ما بين السيرفس اناتومي بتاع الفالف، ده سؤال اناتومي اصلا مش سؤال فيسيولوجي، والسايت اوف بيست هيلينج ده بتسالوه انتوا في الشفوي الاناتومي. ماشي؟ ايه هو الفرق ما بين السيرفس اناتومي اوف ذا فالف and is the site of the best healing. انا بتاع فيسيولوجي كنت ريحت دماغي وقلت لك احسن مكان بسمع فيه القفله المايترال بقول لك في الفيفث انتركوستال سبيس ات ذا ميد كلافيكولار لاين. وكتر خير ده فيسيولوجي. لكن انا جبتها لك من الاناتومي. السيرفس اناتومي يعني ايه سيرفس اناتومي؟ حد يعرف؟ يعني جراحيا بالجراحه بالمشرط لما احب اوصل للمايترال افتح عند الايبكس ولا افتح في الفورس انتركوستال سبيس ات ذا ستيرنوكوستال انجل او جانكشن؟ افتح هنا. يبقى قفله المايترال ينتج عنها صوت. احسن مكان يتسمع فيه الصوت هو مين؟ عند الايبكس. طب حد يقول لي الترايكاسبيد؟ الترايكاسبيد احسن مكان يتسمع فيه. خلاص بقى انت براجع الاناتومي ماليش دعوه بيه. احسن مكان at the lower end of the sternum. فهمتوا اللعبه؟ يبقى the site of the best hearing for المايترال at the apex of the heart. بينما الترايكاسبيد at the lower end of the sternum. يعني فين بقى؟ هنا كده بالظبط. فين بالظبط برضه؟ هنا. ايه الحته دي يا جماعه؟ الحته دي اسمها ايه؟ اللي هي الزيفويد بروسيس. مش مشكله مش علينا. يبقى ات ذا لور اند اوف ذا ستيرنم على ناحيه الرايت وناحيه الليفت ناحيه الرايت. يبقى احسن مكان بيتسمع فيه الماترال الايبكس. احسن مكان بيتسمع فيه قفله الترايكاسبيد ات ذا زيفويد بروسيس. بلاش زيفويد بروسيس لو مضايقاك at the lower end of the sternum. اخر حته في الستيرنم بس على ناحيه ايه؟ الرايت ولا الليفت؟ الرايت. يبقى انا كده دي احسن اماكن بسمع فيها. فتيجي تلم لي الفيرست هارت ساوند عشان اعمل مقارنه مع السكند. ها مين الشاطر يقول لي الفيرست هارت ساوند؟ هنتكلم عنه في كام نقطه لحد دلوقتي؟ 6. تمام. اي واحده تنقص فيها انت حر، ممكن تقصلك درجه ونص مثلا. ايه سبب الفيرست هارت ساوند؟ فالفولار وفاسكولار. وانت بخطك الحلو وانت بتكتب كده وعايز تبين للدكتور ان انت شاطر وفاهم، تحت كلمه زمين كوز تشد سهم او خط. هو هيبص فيها يفهم، هيعرف ان انت ماشي صح. ده السبب الاساسي. السبب الاساسي بتاعه قفل المايترال اند تراي كاسب. وبعد ما المايترال والتراي كاسب بيقفلوا بيبدا الفنتركل يضخ الدم اللي فيه في البلمونري ده من الرايت سايد، وفي الاورطه من الليفت. الدم هو داخل بيخبط في جدار الاورطه والبلمونري. الجدار الاورطه والبلمونري مالين الاستيك فايبر زيهم زي الكمان او العود، يروح عاملين ايه؟ صوت. الصوت دوت مع صوت قفله القصب الاثنين يتحدوا مع بعض تسمعهم الفيرست هارت ساوند. طيب التايمنج بتاعه سمعت الفيرست هارت ساوند يبقى بعديها بيحصل سيستول. طب هي الكاركترز بتاعتنا الديوريشن الاسف الاول 14 من 100 16 من 100. اول ثلاث حاجات الكاركترز بتاعتك يا شاطر. 1 اودبل ولا نون اودبل؟ اودبل يسمع بالسماعه الطبيه. 2 هاي بيتشد ولا لو بيتشد؟ لو بيتشد. هاي امبليتيود ولا لو امبليتيود؟ هو الفريكوانسي بيتقاس
هيرتز من 25 متر، بينما اخر حاجه اللي هو لونج ديوريشن. احسن مكان بيتسمع فيه مايترال فالف وبيقفل از ايبكس، ومايترال كاسبيد از ذا لور اند اوف ذا ستيرنم. تمام، على ناحيه الرايت وناحيه الليفت ناحيه الرايت. طب ما تيجي بقى نشوف السكند هارت ساوند ونكمل المقارنه. السكند هارت ساوند الحمد لله مالوش الا وان كومبوننت، مكون واحد بس. قفلت مين لو انت شاطر بقى؟ كلوجر اوف سيمي ليونر فالف. يعني ايه سيمي ليونر فالف يا ولاد؟ اورتيك اند بالمونر. ده السبب بتاعه، اظن مفيش اسهل من كده. طيب ما تيجي نرسم كده. احنا وصلنا ان احنا ضخينا الدم في مين هنا مثلا؟ في البالمونر. طبعا يا شطار بص، ده كده مقفول وده كده مقفول، وانا خلصت اللي عندي. ضخيت الدم في مين؟ في الاورطه والبالمونر. طبعا انت عارف الفالف بيبقى فاتح كده. ها يلا شطار. بعد ما بضخ الدم اللي عندي كله خلص الحمد لله، الفالف ده مفتوح ولا يقفل؟ يقفل. يبدا ايه؟ يروح قافلها كده بقى. وهو بيقفل يعمل ايه؟ يعمل سكند هارت ساوند. طيب يبقى ايه سبب السكند هارت ساوند؟ سببه ان الاورطه والبالمونري بالهم قفل. اسال سؤال، هو معنى ان انا سمعت السكند هارت ساوند ايه اللي بيحصل؟ يعني الاورطه والبالمونري قفلوا، هل الفنتركل هيستمر في الانقباض؟ هيستمر في الانقباض ليه؟ ما خلاص خلص الدم اللي عنده. يبقى الفنتركل بدا يعمل عمليه الايه؟ السيستول ولا الدايستول؟ يبقى انا لو سمعت السكند هارت ساوند يبقى بعديها فتره ايه؟ الدايستول. طب وبعد ما الدايستول بينتهي يكون ايه اللي حصل؟ اكون بدات ايه؟ سيستول جديد. يبقى ده مين؟ الفيرست هارت ساوند بين. فاهمين الرسمه ديت ازاي؟ تمام. وعلى فكره الرسمه دي ترسمها كده رسمه عاديه خالص، بيحبوها قوي هم وبيجربوا. عشان اسيب لك كده حته فاضيه تحت رسمه الكوسه ديت، ارسم كده رسمه عاديه خالص. ماشي؟ قد بعض يا جماعه عشان انا عارف انكم متخيلين تقول يا دكتور ده اكبر من ده ليه؟ كده لما ترسمها له كده بتبص بيها قوي. يلا يا شباب تاني. يبقى انا لو سمعت الفيرست هارت ساوند معناها ان الفنتركل بتاعي بدا يعمل كونتراكشن وضخ الدم اللي فيه. خلص ضغط، ايه اللي يحصل؟ اسمع انهي هارت ساوند؟ السكند هارت ساوند. وانس اللي انا سمعت السكند هارت ساوند خلاص سمعته، يبقى يبقى الاورطه والبلمونري مالهم قفلوا. بعد الاورطه والبلمونري قفلوا يبقى الفنتركل يبدا يعمل دايستول. بعد ما الدايستول ما بينتهي نبدا دوره جديده تاني من الاول. اسمع مين؟ الفيرست هارت ساوند. يبقى انت ترسم خط 3 اسهم. السهم الاولاني فيرست هارت ساوند، السهم الثاني سكند هارت ساوند، السهم الثالث فيرست. وعايز تكمل سكند كمل براحتك بقى. طيب المسافه بين الفيرست والسكند اسمها يا عم احمد؟ سيستول. بين السكند والفيرست دايستول. طيب كده احنا اتكلمنا على الكود والتايمنج. الفيز هنحفظها ولا هنسيبها دلوقتي هناخدها المره الجايه. الديوريشن كام يا شباب؟ 1/10 من الثانية. طب حلو، دي الديوريشن. انا سامع صوت الناس بتتكلم ايه؟ 1/10 من الثانية. كارك اودبل ولا نون اودبل؟ يا ابني احنا ابتدينا الموضوع بتاعنا ان الاصوات اللي قبل مالها الفيرست والسكند ايه؟ اودبل. يسمع في صوت كلمة ايه؟ ضرب. بس نبدأ شوية. ضرب. يبقى لما تسمع الفيرست والسكند ضرب. بس بيد الضرب دي شوية. طيب هاي بيتشد. يعني هاي بيتشد يعني حاجه، يبقى دوت العكس. يبقى ده كان لو بيتشد، ده هاي بيتشد. اللي هي اسمها ايه يا جماعه لو انت شاطر؟ هاي بيتشد او هاي فريكونسي. اسمها بقى ساعتها شارب. يعني شارب حاجه. الفريكونسي بتاعته او التردد بتاعه كام؟ من 100 ل 200 هرتز. حلو. لكن هاي امبليتيود. يعني هاي امبليتيود قوي لكنه شورت ديوريشن. اظن باين قوي. شورت ديوريشن ازاي؟ ما ده 1/10 من الثاني كام؟ 14 يبقى انا يا جماعه دلوقتي لو جيت قلت لك الكاركترز بتاعنا اودبل ولا نون اودبل؟ اودبل. شورت ديوريشن ولا لونج ديوريشن؟ شورت ديوريشن. هاي فريكوانسي هاي امبليتيود. اظن انت دلوقتي ممكن انت تبقى راجل زي كله حافظ الكلام ده يعني 100 100. تيجي بقى تسال سؤال،
ايه هو؟ دكتور زمزم شرح السؤال ده على فكره في المحاضرات. يجي يسالك يقول لك يا حبيبي ايه يا دكتور؟ هو مين يا ابني الديوريشن بتاعته الاطول؟ مين الديوريشن بتاعته الاطول؟ اللي هو الفيرست السؤال. هارت ساوند. اشمعنى الفيرست هارت ساوند الديوريشن بتاعته اطول؟ اكتب بقى السؤال ده اللي مش عندك شرح تحت. اشمعنى الديوريشن بتاعته اطول؟ حد يعرف ليه؟ يعني مرات شويه يبقى انت كتبت بس السؤال ليه الديوريشن بتاع الفيرست هارت ساوند اطول من الديوريشن بتاع السكند هارت ساوند؟ ايه؟ لا بقول الديوريشن اهو كده. انا السؤال كلنا كتبت السؤال. اكتب يا حبيبي. هترد عليه وتقول لي يا دكتور اصل الفيرست هارت ساوند بيتكون من سبب واحد ولا سببين؟ فالفولار ومين؟ وفاسكولار. استنى بقى. الفاسكولار الاوعيه الدمويه بتاعتنا مليانه ايه؟ الاستيك فايبرز. والالاستيك فايبرز لما انت بتقعد تشدها زي الوتر، هو الوتر لما تيجي تشده كده يقعد ويروح واقف، بياخد فتره ولا لا؟ يبقى ترد عليه وتقول له يا دكتور لان الفيرست هارت ساوند في سبب اسمه فاسكولار كومبوننت، والفاسكولار كومبوننت تكتب ما بين قوسين الارتري كونتين. اكتب كده الارتري كونتين الوت مزيد يعني الوت ALOT اوف elastic fibers. شد سهل. تكتب يا احمد ايه يا احمد؟ ما تكتب يا عم، ما تقول عايز قلم يا عم. الوت اوف elastic fibers. تمام. شد سهم بقى. فايبريشن يعني for long time. vibrate for long time. حلو. يا رنا تاني ليه الفيرست هارت ساوند بيقعد لفتره زمنيه اطول؟ هتقول لان فيه فاسكولار كومبوننت، والفاسكولار كومبوننت البلاد فيزلز تحتوي على الوت اوف الاستيك فايبرز، والالاستيك فايبرز فايبريت فور لونج تايم. طيب في سؤال بقى تاني. ما يقول لي يا حبيبي ليه؟ ركز بقى السؤال الجاي ده. ليه الفيرست هارت ساوند لو فريكوانسي بينما السكند هارت ساوند هاي فريكوانسي؟ يعني ليه تردد السكند هارت ساوند اعلى؟ حد يفكر كده فيها. بص بقى هترد عليه وتقول له البلمونري ارت البلمونري فالف والاورتيك فالف مور تنس. يعني تنس مشدودين جامد. فاكرين انتوا الطبله؟ مش الطبله يقول لك سخنها الاول. هي الطبله لما تبقى مشدوده تطلع صوت اعلى ولا الطبله المرخيه؟ الطبله المشدوده هي اللي بتطلع صوت اعلى. يعني انت لو جبت طبله الاطار بتاعها رخي خالص مش هتطلع صوت عالي، لكن كل ما تشد الطبله، حتى كان في الافراح يقول لك سخن الطبله، ده في اغنيه بتقول كده حمل الطبله. الفلاحين بقى تجيب الطبله وتحطها في الشمس شويه فالبتاع بتاعتها تتشد. كل ما الطبله تتشد جامد كل ما تطلع صوت اعلى، الفريكوانسي بتاعه اعلى. يبقى هترد عليه وتقول له ان البلمونري فالف والاورتيك فالف ار مور تنس. يعني تنس مشدودين فيطلعوا فريكوانسي اعلى. بس الدكتور زمزم ما بيحبش كلمه تنس. انا بقول الكلام ده وقلت في المحاضره عشان تبقوا عارفين. تنس اشيلها اكتب مكانها كلمه توت TAUT. الكلمه دي موجوده فين؟ في مرجع الفسيولوجي. الدكتور شريف كل ما يدخل يقول لكم ايه جايتون سمعتوا الكلمه دي؟ هي مكتوبه فين والدكتور زمزم قايلها منها. يبقى التوت هي معناها ايه؟ تنس. يا جماعه الكلام ده انت لو دخلت الشفوي وسالته وجاوبت السؤال هتيجي تكون مارك من غير ما تكمل، انت تبقى عرض درجه. ماشي؟ يبقى السؤالين احنا قلناهم. ليه يا ابني الديوريشن بتاعه الفيرست هارت ساوند اطول من السكند هارت ساوند؟ تقول له يا عم احمد لان فيه فاسكولار كومبوننت، الاوعيه الدمويه مليانه الاستيك فايبرز فبتعمل فايبريت لونج تايم او لونج ديوريشن. طب ليه يا ابني السكند هارت ساوند شارب الفريكوانسي بتاعته عاليه؟ هتقول لي ان الفالف بتاع بتاع الاورطه والبلمونري مالهم تنس. يعني تنس مشدودين، الكاسبات بتاعتهم مشدوده دايما. طول ما الكاسب مشدوده مش مرخيه لما انت تيجي تخبط في بعض تعمل صوت ايه؟
صوت عالي، زي فكره الطبله بالظبط. الطبله كل ما تبقى الاطار بتاعها مشدود اللي انت بتطبل عليه مشدود جامد، كل ما ايه ما تطلع صوت عالي. يعني السبوره دي كده في الحته دي كده، الحته اللي هي المنخيه ديت صوتها بيبقى واطي، لكن لما تيجي على حته ناشفه زي ديت الصوت بيبقى عالي. الحته الناشفه يبقى كل ما تشد الحاجه تطلع صوت ايه اعلى. اظن انا جاوبت لك على سؤالين اصلا، دول لو دخلت فيهم ان شاء الله تجيب الفول مارك. حد ما كتبهمش او يعمل منهم حاجه؟ طيب تعالى بقى يا شطار، احسن مكان يتسمع فيه، احسن مكان يتسمع فيه الفيرست هارت السكند هارت ساوند. بص بقى ركز معايا بقى. حد شاطر برضه مذاكر السيرفس اناتومي بتاع فاهم يا جماعه كلمه توت او كنز؟ خلاص؟ طيب حد يا شطار يعرف يقول السيرفس اناتومي بتاع المايترال قصدي بتاع البلمونري والاورتيك؟ مين مذاكر؟ السيرد انتركوستال سبيس. السيرد انتركوستال سبيس. والله يا جماعه الاورتيك فالف موجود في السيرد انتركوستال سبيس، صح؟ 1 2 3 فين بالظبط؟ ستيرنو كوستال جانكشن. بدأ اقول امال البلمونري في السبيس. في السيرد انتركوستال سبيس جنب الاسترنو هنا كده. ده الفالف. طب حد شاطر بيعرف يقول لي هو انا مين اللي راكب فوق الاورطه كده؟ شمال اسمه ايه؟ اللي راكب هنا الاورطه، صح؟ فوق الاورطه فالف. على فكره بقى لو انت مذاكر اناتومي انت عارف ان الاورطه بيطلع كده الاول، صح؟ وبعدين ايه؟ يبقى يلف عشان يطلع يعمل لك اللفه بتاعت مين؟ الاورتيك ارش. يعني انت المفروض لو عايز تكمله بس عشان كده مش دعوه بيه، هيبقى عامل كده وبعدين يرجع ينزل، صح؟ مش هو دوت الاورطه؟ يبقى الفالف ده لما بيقفل هو اتجاه الدم في الاورطه من فين لفين؟ ما تحت طبعا احمد لو رسمت رسم الليفت ايه؟ فين؟ اتجاه الدم ماشي ازاي؟ كده، صح ولا لا؟ احسن حته هتسمع فيها قفله الاورطه هتبقى فين يا شطار؟ هتبقى في السكند انتر كوستال سبيس على ناحيه مين؟ الرايت. يبقى احسن مكان بسمع فيه قفله الاورتيك فالف انهي مكان؟ سكند رايت انتركوستال سبيس. على الرغم ان السيرفس اناتومي بتاع الاورتيك فالف اصلا موجود في انهي جزء؟ موجود في السيرد انتركوستال سبيس على ناحيه الليفت ات ذا ستيرنوكوستال جانكشن. بس الصوت لما الفالف بيقفل الصوت بيسرح ويسمع فين؟ ويسمع هنا. تمام. طب البلمونري البلمونري فالف، والبلمونري فالف موجود فين؟ البلمونري فالف موجود في السيرد ليفت انتركوستال سبيس رقم 3 على ناحيه الليفت. طب البلمونري ارتري راكب ازاي عليه؟ ما انت عارف بقى البلمونري ارتري اسمه لسه كده، ده البلمونري ارتري بيطلع وزي ما انتم عارفين بيرجع يتفرع للفرعين، صح؟ اللي هو بالمونري ترانك يمين وشمال. تمام؟ احسن صوت لقيناه بيتسمع فين؟ هنا بقى. فين دي؟ في السكند ليفت انتركوستال سبيس. يبقى فهمتوا جاي ازاي؟ يبقى عشان لو سالت في الاناتومي يا ابني قول لي السيرفس اناتومي، هتقول لي السيرفس اناتومي اوف ذا اورتيك فالف موجود في الليفت سيرد انتركوستال سبيس at the costosternal angle او ستيرنوكوستال جانكشن، عادي ما بين الريب والاسترنا. تمام. لكن اسمعه احسن فين؟ هو موجود هنا بس صوته بيسمع فين؟ في السكند رايت انتركوستال سبيس هنا. بينما البلمونري موجود في السيرد انتركوستال سبيس على ناحيه الليفت، لكن البلمونري ارتري بيروح طالع كده وبعدين يتقسم. فاحسن مكان اسمعه هنا في مين؟ في السكند ليفت انتركوستال سبيس. عشان مش تنسى مين اللي قبل مين؟ ادي الاورطه وبعد كده مين؟ البلمونري. حلو الكلام؟ يبقى ده احسن مكان يتسمع فيه. ما تيجي نلم الجدول ونحطه قدام بعض. ها يلا يا شباب احفظوا معايا. الفيرست هارت ساوند ايه هو سببه؟ كام سبب؟ 2 فاسكولار وفالفولار. لما انت تيجي تكتب المفروض اكتب لو انا فاهم اكتب الفالفولار الاول ولا الفاسكولار الاول؟ يبقى الفالفولار دي لما تكتب كده تبتدي انطباعات للدكتور انت فاهم، ونكتب اللي هي المين كوز كلوجر اوف اورت مايترال اند رايت. وبعد كده الدم بيحصل له رش اندفاع يخبط في الول اوف بالمونري اند اورتا. حد شاطر يعرف يقول لي التايمنج بتاعه لو سمعت الفيرست هارت ساوند معناها سيستول. طيب بعد الفيرست هارت ساوند ده التايمنج بتاعه، الفيز مش هناخدها دلوقتي، التايم بتاعه قد ايه؟ ديوريشن 14 من 100 16 من 100 سكند. جابها لهم ولعب معاهم مره ملي سكند، لا هي سكند. طب الكاركترز اودبل ولا نون اودبل؟ اودبل. هاي بيتشد ولا لو بيتشد؟ لو بيتشد.
اللي هو سوفت ولا شارب؟ سوفت. هاي امبليتيود ولا لو امبليتيود؟ لو امبليتيود. شورت ديوريشن ولا لونج ديوريشن؟ لونج ديوريشن. احسن مكان يتسمع فيه المايترال يتسمع فين؟ في الايبكس والظهر. امال الترايكاسبيد ات ذا لور اند اوف ذا ستيرنم ناحيه الرايت. طب هات لي بقى الناحيه الثانيه مين؟ السكن سووا ايه؟ يوجر في ايه؟ اورتيك اند بالمون اللي هم مين؟ السيمينيون. حد شاطر يعرف يقول لي التايم بتاعه قد ايه؟ الوقت بتاعه بياخد ديوريشن قد ايه؟ 1 من 10. علل ليه الديوريشن بتاع الفيرست هارت ساوند اقل من السكند اقل من الفيرست؟ هتقول له ان الفيرست هارت ساوند له فاسكولار كومبوننت، فالدم بيخش يخبط في الوول بتاع الارتري، الوول بتاع الارتري مليان الاستيك فايبر، الاستيك فايبرز بتعمل فايبريشن لونج ولا شورت تايم؟ لونج تايم. طيب حد شاطر يقول لي ليه الكاركترز بتاعتنا بتاعت السكند اودبل ولا نون اودبل؟ اودبل. هاي ايه؟ هاي امبليتيود، هاي فريكوانسي من 100 ل 200 هرتز، ولكنه شورت ديوريشن. ليه الديوريشن بتاعته قليله؟ انا اسف، ليه الفريكوانسي بتاعته قليله؟ الفريكوانسي بتاعته عاليه، انا اسف اعلى، لان الفالف بتاعنا ماله تنس. يعني تنس يا ابني يعني الفالف مشدود، فلما بيخبط بيعمل صوت اعلى. طب احسن مكان يتسمع فيه الاورطه السكند رايت. طب البلمونري السكند. ده اللي علينا، انا فهمتها لك بالاناتومي بالمره عشان تثبت في دماغك. طيب ناخد دقيقه نروح المفهوم ونكمل حاجه بسيطه يعني. النهارده حصه يعني اول حصه يعني يا ولاد، مع ان دي اصلا انتوا المفروض ناخد الحصه دي حصتين في بعض. خدتوا اجازه يا ظلمه اسبوعين. معلش بقى دور حاجه كده او صوت ميه كذا اصوات، هو له اصوات كتيره بس انا عرفتك منهم ايه؟ صوت واحد. تمام يا بهوات؟ طيب انت لازم اللي هيشتغل فيكم قلب لازم يكون يسمع الاصوات كده قبل ما احطها. انت تحط السماعه عشان تسمع ايه؟ سمعني صوتك ولا اسمع الست وهي بتغني؟ يبقى انت حضرتك عادي ممكن ابطع لكم نمط على الجروب تبقى تحط السماعه في ودنك تعمل ايه يا حبيبي؟ بسمع هارد ساوند والميرمر. المهم بص بقى ناخد حاجه بسيطه مش هنطول بحكم النهارده اول حصه وعشان احنا لسه في دكتور نايمين على بس الحصه دي نفس مهم. ما هي العوامل المؤثره على الفيرست هارت ساوند؟ وراجع معايا الفيرست هارت ساوند كسروا ايه يا عيال؟ كلوجر اوف ايه؟ مايترال اند تراي كاست. في جدول عند حضرتك تاني صغير كده هتكتب فيه فاكتورز ذات افكتنج الفيرست هارت ساوند. اكتب بقى فاكتورز ذات افكتنج الفيرست هارت ساوند. ماشي. في حاجات بتزود الفيرست هارت ساوند خليه اعلى، في حاجات بتقلل الفيرست هارت ساوند خليه اعلى. في امراض منه في حاجات منه. طب هم كام حاجه؟ 5. هقسمهم ازاي؟ اول حاجه اشهر مرض عارفين الحمى الروماتيزميه طبعا. اشهر فالف بيتاثر في الحمى الروماتيزميه هو المايترال، وده سؤال الدكتور زمزم. مين يا ابني اشهر فالف؟ بيسالوا والله بيقول ما انا شرحته في المحاضرات. مين يا ابني اول فالف بيتاثر في الحمى الروماتيزميه؟ المايترال فالف. ممكن المايترال فالف يضيق. عارف يعني يضيق؟ بص يا حبيبي، شفت انت الباب بتاعنا ده الحلق بتاعه زي ما اتفقنا اسمه ايه؟ الفالف. والباب اسمه ايه؟ الكاسب. المفروض الكاسب على قد الفالف. كلمه ان الفالف ستينوزس ان الاطار بتاع الفالف او الاطار بتاع الشباك او الباب بقى ضيق والكاسب زي ما هو. يعني ده كده ها تيجي انت تحط فيه الكاسب تلاقي الكاسب ايه؟ اكبر منه. يبقى الكاسب بقى اكبر من فتحه الفالف، دي اسمها ستينوزس. زي يا جماعه ساعات انت الباب لو انت راكنه في البيت لفتره طويله كده، مثلا عندكم شقه ما حدش بيدخلها وسايب الباب ل 10 سنين ولا 15 سنه كده، تيجي تقفله بتلاقي الباب ايه؟ مش عايز يدخل في الحلق، صح؟ وتجيب الفاره دي، حاجه اسمها الفاره، تقعد تنشره كده لحد ما يتنعموا ويخلي الاثنين يدخلوا في بعض. يبقى كلمه ستينوزس. يعني ايه ستينوزس؟ خلينا كمثال عايزين نفهمها بقى. ان الفالف الحلقه ضيقه ولا واسعه؟ ضيقه. بس مين سليم؟ الكاسب. هو الفالف لما يبقى ضيق الكاسب هتدخل قدام بعض كده ولا يخبطوا في بعض جامد؟ جامد ليه؟ لان اصلا مش عارف يدخل في الحلقه بتاعته، الحلقه بقت ضيقه، فكل ما الكاسب يجي يدخل يلاقي السكه قدامه مقفوله. يبقى المايترال ستينوزس هيزود ولا هيقلل؟ هيزود الفيرست هارت ساوند، لان المايترال فالف الكاسب بتاعته بتخبط في بعض في احتكاك جامد. طب الريجيرش العكس. الفالف وسع
والكسر زي ما هو. يعني يجي الكسر يدخل يلاقي السكه قدامه سداح مداح، هي معناها ارتجاع. يبقى ايه الفرق ما بين الاستينوزس والريجيرج؟ الاستينوزس ان الفالف ضيق لكن الكسر نورمال، فكل ما تيجي الكسر تيجي تقفل مش عارفه ترشق في البتاع، السكه قدامها ضيقه. امال يا احمد يعني ايه ريجيرج؟ ريجيرج يعني الفالف يقفل ما قفلش كامل، ده المفتوح كده. ايه ده؟ طب هو لو ما قفلش كامل هل الكسر هتلط الكسر؟ لا يا حبيبي، يبقى ساعتها الصوت هيبقى واطي ولا عالي؟ واطي. طيب تاني حاجه هايبر دايناميك سيركيوليشن. حد يقول يعني هايبر دايناميك سيركيوليشن؟ بالظبط. هايبر دايناميك بالعربي يعني الدم بيلف بسرعه. طب وانا اقول لك على حاجه، هو انت لو مسكت الباب بتاعنا دوت وقعدت تفتحه وتقفله بسرعه كده، الصوت هيعلى ولا يطفى؟ هيعلى ليه؟ لان الفواصل الزمنيه ما بين كل صوت وصوت بدات تقل، فالاصوات قربت ان هي تلحم ببعض. فالهايبر دايناميك سيركيوليشن معناها ان الدم بتاعنا بيلف بسرعه على بطء بسرعه، فالفالف بيقفل وبيفتح بسرعه، فالصوت بتاعه بيبدا يعلى. طب الهايبر تنشن يعني هايبر تنشن ارتفاع ضغط الدم. حد شاطر وعبقري يقول لي هو مين اللي بيفتح الفالف اصلا؟ مين بيفتح الفالف؟ مين يفتحه على طول؟ والله يا فندم فرضا لو المايترال فالف عايز تفتحه يبقى الضغط في الاتريوم اعلى من الضغط في الفنتركل. طيب لو عايز تقفله يبقى الضغط في الفنتركل اعلى من الضغط في الاتريوم. ما انت الفالف بيفتح بالضغط وبيقفل بالضغط برضه. عايز تفتح يبقى الضغط فوق اعلى من تحت، عايز تقفل يبقى الضغط تحت اعلى من فوق. طب بقول لك الضغط عالي، الراجل واحد ضغطه 180 على 90 ولا 180 على 100، يعني الفالف بيقفل وبيفتح بقوه ولا بضعف؟ ولما يقفل ويفتح بقوه هيعمل لك صوت اعلى. يبقى انا عندي حاجتين مرتبطين ببعض، لو الدم بيلف بسرعه بيخلي الفالف يفتح ويقفل بسرعه ورا بعض، فالصوت يبقى عالي. طب لو ضغط الدم عالي يبقى الضغوط اللي بتفتح وبتقفل الباب كانه بيرزع الباب. شفت الباب دوت روح رازعه جامد، هي الرزعه دي تمثل ايه في الهارت؟ ان ضغط الدم مرتفع. ما هو الضغط الفالف بيفتح وبيقفل بالضغط، الضغط عالي في الاتريوم اعلى من الفنتركل يفتح. بقول لك ايه الوقت الضغط عالي قوي يبقى الفالف وهو بيقفل لما الفنتركل يضخ الدم الفالف ده بيقفل يروح قافل خبطه قويه كانه اترزع بالظبط. يبقى الهايبر تنشن او الهايبر دايناميك سيركيوليشن، واحده الدم بيلف بسرعه فالقلب بيفتح وبيقفل بسرعه، والثانيه الضغط اللي بيقفل الفالف عالي جدا. لما الضغط يبقى عالي جدا كأن الفالف اترزع في بعض. طيب هايبر دايناميك هايبر تنشن. طب قول لي بقى تاكي كارديا ولا برادي كارديا لو انت شاطر؟ تاكي كارديا يعني ضربات القلب سريعه، ضربات القلب سريعه ورا بعض، هي نفس فكره الهايبر دايناميك والهايبر تنشن. يبقى تاكي كارديا يعني زياده عدد ضربات القلب، اللي مش عارفها يترجمها. بينما الناحيه الثانيه برادي كارديا يعني برادي كارديا عدد ضربات القلب ايه؟ قليل. طب اسال بقى سؤال رابع واحده، هجيب السماعه واحطها على واحد رفيع، فين يا جماعه في ناس بتبقى رفيعه قوي اللي هو يعني جلد على عظم، وهجيب واحد بقى قنبله حاجه بقى طن، مين الصوت اللي بيتسمع فيه اعلى؟ رفيع مفيش عوازل، يبقى بيتسمع نورمالي في السن اعلى من الاوبيز. يعني اوبيز تخين. طيب بيتسمع اكتر في اعلى في التشيلدرن ولا اعلى في الادلت؟ في التشيلدرن، ولا تفسير ده المره الجايه مالناش دعوه بيها. تمام؟ يبقى بيتسمع في السن اعلى من الناس الاوبيز، يعني اوبيز التخين. يبقى انت كده خدت كام فاكتور؟ 4. قالوا لنا 4 كده. 2 بحرف الاتش امر لله، هايبر دايناميك هايبر تنشن، دي مصيبه مش تعليم. 2 بحرف التي سينشيست او تاكيكارديا، اعكس الناحيه الثانيه اوبيز او براديكارديا. مايترال ستينوزس مايترال ريجيم. اخر واحده ليه الفيفر بتعلي الفيرست نقص؟ الفنديل اللي حضرتك يا ولد صار يا عم الفيفر بتزود عدد ضربات القلب، هي عايزه حاجه شو الفيفر بتعمل تاكيكارديا؟ كل ما درجه الحراره بتاع الجسم الانسان تزيد كل ما عدد ضربات القلب هتزيد. يا جماعه اللي مش عارف الكلام ده بيكتبه عشان بس مش بيكتب. يبقى الفيفر حمى زود عدد ضربات القلب. طيب
امال بقى مقابل لها واحد عنده بريكارديال افيوجن. يعني ايه بريكارديال افيوجن؟ تجمع ميه حوالين القلب. بريكارديال افيوجن، ميه حوالين القلب، ميه حوالين القلب. ماشي. طب انفيزيما، تمدد رئوي. بص يا اولاد، الهارت الحته دي كده، الحته دي اللي انا بلف حواليها دي اسمها بير اريا. ده في الصوره، استراحات الصوره. يعني بير اريا الحته الوحيده اللي من الهارت اللي مش متغطيه باللنج. تاني، يبقى الهارت كله متغطي باللنج اكسبت الحته دي اللي انا بسمع منها. ومنت الرئه بتاعت المريض تمددت، كبرت. مرض اسمه انفيزيما، لسه هناخده في الريسبيريشن ان شاء الله. انفيزيما ده تمدد رئوي، الرئه كبرت، راح مغطيه على مين؟ على الهارت. هي لما الرئه تغطي على الهارت تيجي تحط السماعه بقى في عازل ما بينك وبين مين؟ القلب، فالصوت يبقى قليل. يبقى البريكاردال افيوجن ميه كتيره على القلب، ده مرض يا جماعه. مش في ناس يا جماعه بتجمع ميه في البطن، في ناس بتجمع ميه في الرجل، في ناس بتجمع ميه في البريكارديوم. البريكارديوم ده غشاء حوالين القلب كده، القلب يبقى حلو ميه مرضيه طبعا. او انفيزيما، يعني انفيزيما دي تمدد رئوي. يلا يا شطار قولوا لي الفاكتورز ذات افكتنج الفيرست هارت ساوند عشان خاطر احفظ بقى معايا. ها يلا يا عيال، ها مايترال ستينوزس، مايترال ريجيرش، 2 اتش 2 تي. واحنا فهمنا وبعدين حفظنا. ها مين 2 اتش؟ هايبرتنشن، هايبر دايناميك سيركيوليشن واحد. طب الاثنين تي سيلف وتاكي كارديو، والاخرانيه فيبر قدامها بريكاردال افيوجن انفيزيما. سمعوا اللي احنا خدناه وسيبكم فيه. مش هشرح السبليتنج عشان عارف لسه بنسخن يا دكتور ومعلش. يلا الفيرست هارت سوا اسالك. فيرست هارت سوا كام كومبوننت؟ مين هم؟ فاسكولار وفالفولار. انا عايز الناس تقول معايا عشان حاسس في ناس نامت. فاسكولار وفالفولار. يلا مين يقول الفاسكولار؟ الفالفولار كلوجر اوف مايترال اند ده زمين كوز، بينما الفاسكولار رش اوف اللي هو رش اوف ذا مين؟ الاورطه والبلمونري. طيب مين الشاطر اللي يعرف يقول لي التايمنج بتاع الفيرست هارت ساوند؟ معناها بدايه السيستول. طيب مين يقول لي الفيز؟ لا مش هنقولها دلوقتي. طيب مين يقول الديوريشن كام؟ 14 16 سكند ولا ملي سكند؟ سكند. احفظوا معايا. طب الكاركترز بتاعته لو بيتشد ولا هاي بيتشد؟ لو كام في الفريكونسي بتاعه قد ايه؟ 25 ملي. هاي بيتشد قصدي هاي امبليتيود ولا لو امبليتيود؟ سوفت ولا شارب؟ سوفت. لونج ديوريشن ولا شورت ديوريشن؟ لونج ديوريشن. احسن مكان يتسمع فيه المايترال ات ذا ايبكس اوف ذا هارت، ستيرنم ات ذا لور بالمونري ات ذا لور اند اوف ذا ستيرنم. على الرايت وعلى الليفت؟ على الرايت. يلا مين الشاطر اللي يقول لي بقى السكند هارت ساوند سببه كلوجر اوف؟ لا مش هينفع. اورتيك اند يبقى اورتيك اند بالمونري. الديوريشن بتاعه قد ايه؟ 1 من 10. طب الكاركترز بتاعتنا اودبل هو الفيرست هارت ساوند هاي بيتشد ولا لو بيتشد؟ هاي بيتشد. شورت ديوريشن ولا لونج ديوريشن؟ هاي امبليتيود ولا لو امبليتيود؟ الفريكونسي بتاعته قد ايه لو انت شاطر؟ 100 200 هرتز. احسن مكان يتسمع فيه الاورطه مين؟ الرايت ولا الليفت؟ الرايت. بالمونري على الليفت. صح. مين العوامل اللي بتزود الفيرست هارت ساوند؟ مايترال ستينوزس والفيبر. 2 تي و2 سيلشيس مفيش عازل. تشيلدرن الحصه الجايه هنشرحها. هايبر دايناميك يعني الدم بيلف بسرعه. هايبر تنشن يعني الضغط اللي بيقفل الفالف عالي فالفالف بيرزع. طيب الفيفر بتزود عدد ضربات القلب. طب امال الناحيه الثانيه مايترال ريجير هايبوتنشن هايبو دايناميك سيركيوليشن. واحد تخين قدام واحد رفيع، براديكارديا قدام تاكيكارديا. طيب اخر واحده كانت بريكارديال افيوجن اند انفيزيما. ماشي يا حلوين، اشوفكم بقى الحصه اللي